السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى كده راجعين بفيديو جديد. ايه رأيكم في الجمال والحلاوة والعظمة دي؟ والله دايما كده مجمعة الأحباب، يا رب يديمها عليا نعمة، اللهم امين يا رب العالمين. النهارده بقى كده فيديو جبار وضرب نار وحماسي وتشجيعي وكله نشاط وحيوية وطاقة إيجابية. هنبدأ بقى كده النهاردة برضو نكمل تكسير في الشقة. خلاص يا جماعة قررت أجيب عليها واطيها وأكسرها من فوق لتحتيها. وما أدراكوا بقى كده لما الجنينة تشتغل، يا لهوي تاني. بصوا بقى كده، احنا اتفاجئنا ان في مشكله عندنا في السباكه. تمام كده، والله العظيم ما كنت مقرره خالص ان انا اكسر الحمام ده خالص خالص خالص، ولكن انا جايه اشاهدكم واخد رايكم علشان اختلفت انا وحماده في الموضوع ده، وقد يكون ان احنا اتخانقنا وعملنا عليه مشكله كبيره جدا. بس انا هقول لكم الموضوع وانتوا احكموا ما بيننا، وانا راضيه بحكمكم، انا راضيه بحكمكم. بص يا جماعه، المفروض ان احنا عندنا مشكله في السباكه، وكمان السباكه زي ما انتم شايفين معموله خارجي كده علشان خاطر يعني زي ما تكون باظت من جوه، فعملوا لها سباكه خارجيه وماشيين حالهم وخلاص على كده. المهم جينا قلنا احنا لازم نصلح السباكه قبل ما نقعد، لان في الشقه القديمه انا عانيت من نفس المشكله وصلحت السباكه قبل ما اقعد، وبرده كان في مشاكل بتقابلني كده. فاحنا قلنا لا، قبل ما نقعد نصلحها ونظبطها علشان تبقى الدنيا حلوه. مبدئيا بقى كده انا عايزه اقول لكم ان احنا خلاص الحمد لله خلصنا تكسير الحيطه اللي احنا كنا بنكسرها في الفيديو اللي فات، وشايفين الشكاير دي كلها؟ ايوه، كل ده من حيطه واحده يا جماعه، مش بقول لكم الحيطان ما شاء الله كده مخدومه كده، عارفين انتوا، عريضه وتخينه ومكلبظه وحاجات كده. فاحنا الحمد لله خلاص هديناها وبدأنا بقى كده في الحمام. بصوا ما شاء الله بقى وسعت ازاي، شايفين؟ طبعا لسه هننقل باب الشقه خالص، كمان هنشيله من هنا، يعني باب الشقه هيبقى خارج خالص عن هنا، ونقفل بقى الحيطه اللي من بره دي اللي كانت عباره عن طرقه، ودي تبقى مختصه بنفسها. ايوه هي دي لسه هنبنيها، هنسدها خالص وننقل باب الشقه الناحيه دي شويه. فاهمين قصدي؟ طبعا أنا مش عايزاكم تتوهوا مني كده، وعايزاكم تركزوا وتصلوا على النبي، وكمان تنزلوا بسرعه كده لو اول مره بتشوفوني تشتركوا في قناتي، وعايزه لايكات كتيره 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 على الفيديو ده. طبعا هنا بقى كده العيله كلها موجوده ما شاء الله، احنا عندنا كل الصنايعيه في العيله بتاعتنا، اللهم زد وبارك اللهم امين. طيب المشكله بقى اللي في السباكه اللي لازم نصلح السباكه علشانها، يعني حماده بيقول لي قال ايه، نكسر نص الحمام ونظبط السباكه ونعمل سيراميك تاني عادي ونمشي امورنا. طب والنبي دي تيجي؟ طب يا احنا يا اما نكسر الحمام كله، يا اما ايه يا جماعه، يا اما ما نكسروش خالص. صح يا جماعه ولا انا غلطانه؟ المهم طبعا انا اعترضت وبشده وقلت له لا يمكن ابدا. هتكسر السيراميك تبقى تنزل بالسيراميك كله. المهم جميل سيلفي كان واقف في الحمام وبيكسر، وعندنا جميل ده احنا مسميينه ابو الهدد، بيحب يكسر كده على طول. فلقيته بيقول لي ايه يا صابرين اكسر؟ قلت له كسر يا جميل، قام نازل بيه ومنزله كله. طبعا يا جماعه ما احنا هنعمل يا اما نعمل الحاجه يا اما ما نعملهاش خالص، انما اروح اجيب سيراميك جديد واعمل سيراميك جديد ويكون ستايله مثلا من الستايلات الجديده على الستايل القديم ده، لا بصراحه يبقى انا حرام عليا لما اصرف فلوس وارمي فلوس كده في الارض، صح ولا لا؟ فطبعا اختلفت انا وحماده، وقعد يقول لي ما كانش وقته ومش عارفه ايه. فانا برضه عايزاكم تقولوا لي كلامي صح ولا كلامه هو اللي صح. الفتحه بقى اللي بتتفتح دي، ده يا جماعه هيكون مكان الباب الجديد. فاهمين قصدي؟ بصوا بقى احنا هننقل باب الشقه من هناك، هنحطه في الجزء ده، وهنسد بقى باب الطرقه ده، فعلشان يبقى التانية دي مختصة. نشوف بقى هنعمله مطبخ، نشوف هنعمله غرفة، نشوف هنعمله ايا كان هيبقى ايه. بس انا هنقل باب الشقة زي ما انتم شايفين. كان الجديد اللي احنا بنفتحه بالصاروخ ده هيكون ده مكان الشقة مكان باب الشقة الجديد. تمام، يعني احنا هندخل كده الغرفة دي، هنشيل الباب بتاع الشقة منها وهنطلعه مكان ما بيفتحوا بالصاروخ كده. وهكذا يا جماعة الشقة اتحولت لخرابة حرفيا. انا كنت بشوف منظرها كده قلبي بيوجعني، والله العظيم كنت بشوفها يا نهار ابيض ايه اللي جرالها. طبعا بقى عايزه اقول لكم ان احنا جبنا من البلد جوز اخت حماده علشان خاطر هو شغال بنا، ربنا يا رب كده يديله الصحه، يبني لي بقى كده في مرمات عايزين نعملها كده في الشقه. هيبني لي بقى مكان الباب يقفله، وهنبني الحيطه اللي هنسد بيها مكان الطرقه. فاحنا بقى ايه، حماده كلمه وجالنا من البلد علشان يعمل لنا الحاجات دي. مش بقول لكم العيله كلها عندنا، وطبعا علاء اخو حماده الصغير، وجميل اخو حماده الكبير، وجوز اخت حماده، وحمايه كمان. مش بقول لكم انا دايما مجمعه الاحباب كده، يا رب دايما زي ما احنا شايفين بقى كده.
هما هنا بيعملوا الحاجات اللي هي المرمات دي والله، وبيقولوا ان المرمات دي صعبه جدا، اصعب من ان انتوا تكوني مثلا هتعملي الشقه كلها. شايفين حماده جوزي اتبهدل حرفيا وطلعت عينه، بس يلا مش مشكله، كل يوم في سبيل الشقه، مش مشكله عادي خالص. خلاص بقى كده فتحنا الفتحه فتحنا الفتحه بتاعت الباب، شالوا الباب من هنا اهوت علشان، وبيقفلوا بقى مكان الطوب كده. عايزه اقول لكم اصعب لحظه حرفيا انا شفتها في الشقه وكنت مرعوبه منها وماسكه قلبي بايدي وخايفه ومتوتره، اللي هما كانوا بيقطعوا بالصاروخ دي. شكل الصاروخ يا رب، ربنا يا رب كده يعافينا ويسترها عليهم كلهم. كل اللي بيشتغل في الشغل ده الله يديله الصحه، الله يقويه، الله يعينه، الله يحفظه لاولاده، اللهم امين. لان بجد بصراحه الموضوع مش سهل بصراحه، ماسكين الصاروخ كده ربنا يعينهم. والله العظيم انا خايفه، عارفين منظره اصلا مخيف كده. وبعدين حامي، انتوا فاهمين قصدي، حاجه كده حاميه شغاله بتلف بقوه عاليه جدا. فبصراحه انا كنت واقفه مرعوبه، فسيبهم واجري اقف في البلكونه لاني بصراحه كنت خايفه. هنا بقى ياسين زي ما انتم شايفين كده بيحب يساعد، احنا كلنا كنا بنساعد، العيله كلها كانت بتساعد ما شاء الله، ربنا يديمهم ويديهم الصحه جميعا اللهم امين. وزي ما انتم شايفين بقى انا ماسكه تليفوني ومن اوضه لاوضه بصور. انا كنت حاسه ان احنا بنبني بيت مش بنظبط حاجات كده مرمات بسيطه، لا بصراحه الموضوع خد معانا وقت كبير، خد مجهود كتير، خد فلوس كتير، خد كل حاجه. والله العظيم يا جماعه كل حاجه بتاخد وقت ومجهود وتعب، حتى سيلا كمان حتى مجهودها. طب شايفين اهو، يعني اعمل ايه تاني؟ طيب انا زي ما والله العظيم سيلا دي سكر البيت ما شاء الله، ربنا يحفظها. فكله كان بيعاون يعني. الحمد لله يا رب كده يتمها علينا بخير، ويجعلها يا رب كده عتبة خير وعتبة رزق علينا وعلى اولادنا، ويعوض صبري خير يا رب، ويرزقني خيرها ويكفيني شرها اللهم امين يا رب العالمين. تعبنا جدا والله العظيم على ما وصلنا للمرحله اللي احنا فيها حاليا. مرينا بظروف صعبه جدا قاسيه جدا جدا الحمد لله. مش بحب اتكلم عن اللي فات عشان اللي فات كتير، لو فضلت اتكلم فيه مش هيخلص بصراحه. فالحمد لله اللهم لك الحمد. خلونا في الايجابيات، خلونا في عوض ربنا وكرم ربنا علينا. والله العظيم يا جماعه بعد الصبر جبر، الواحد شاف كتير، مش كل حاجه بشاركها، يعني مش كل حاجه الواحد بيصورها وبيتكلم عنها، لان في حاجات كده بتكون خيبه امل، الواحد هيتكلم عن ايه وهيحكي عن ايه. فالحمد لله اللهم لك الحمد والشكر والفضل العظيم. الحمد لله انا في نعمه وفي خير، وربنا من عليا بفضله، والحمد لله رضاني وعطاني ورضاني واكرمني، والحمد لله اللهم لك الحمد. عقبال يا رب كل اللي نفسه في حاجه الله يعوض صبره خير ويرزقه كل خير ويرزقكم ويجبر خواطركم جميعا اخواتي وحبايبي اللهم امين يا رب العالمين. وهنا بقى الست ام صبحي يا قلبي يا ناس يا سكر واناناس، امي بقى النهارده قالت لي الغدا النهارده عليا، ربنا يا رب يبارك لها ويديها الصحه ويكفيها شر المرض اللهم امين يا رب العالمين. قلت لها والله يعني تسلم ايديها انها عملت الاكل في البيت وجابته يا عيني كده وجت، ربنا يبارك لها. كل حاجه والله يا جماعه بصوا، يعني كل حاجه مش عارفه اقول لكم ايه. الموضوع البيت دوت كشف لي حاجات كتير واكتر واكتر، وعلمني حاجات كتير وخلاني شفت حاجات كتير، ولكن بقى ايه خلونا احتفظ بيها كده لنفسي، ومع الزمن ان شاء الله كل حاجه كده ايه، يعني كل حاجه والله بتترد، الخير بيترد والوحش كمان، يعني ربنا ما يجعلناش نعامل حد بعمله اللهم امين. بصوا بقى كده امي عملت لنا الغدا القمر ده. عايزه اقول لكم ان امي نفسها حلو جدا في الاكل، بتعمل شويه اكل كده زي الفل، شويات شويات كده، بس بصراحه كل الناس اللي بتاكل من ايديها والله بتشهد لها بنظافتها وبحلاوه اكلها، واكلها زي العسل ونفسها زي السكر. فقالت لي بقى الغدا النهارده انا هعمل الغدا. قلت لها يا ويلكم، يا نهار ابيض يبقى تعالي كل يوم. انا ما عنديش مشكله، انا واحده بهد وبكسر وببني وبتقبل الحاجات دي عادي جدا. بصوا بقى كده ده كان تاني يوم بنجيب حاجه السباكه، وجبنا حاجه السباكه اللهم لك الحمد كده زي ما انتم شايفين، وكنا بنطلعها من الشباك. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، اشوفكم على خير بكره ان شاء الله.